يساعد الاستاذ هاني. انت راجل زملكاوي عايز رئيس نادي طرطور اتحاد الكوره والفلوس تجيبه يمين وشمال وسجاره بني، ولا عايز رئيس نادي قوي مدام بيدافع عن حقوق النادي باللوائح والقوانين؟ سؤال واضح. طيب هسمع الاستاذ هاني. لا طبعا انا يهمني يكون رئيس النادي انسان محترم وانسان بيحافظ على النادي، بيحافظ على حقوقه. انا الحقيقه في تفاصيل كتير النهارده، وانا اعتقد ان زملكاويه كتير واهلاويه كتير ومصر كلها النهارده بتتفرج عليكم، شافت اوراق يمكن ما كناش شفناها قبل كده. يعني ايه اتحاد الكوره المحترم يبعت جواب لنادي الزمالك المحترم قبلها اقل من 24 ساعه بالليل يقول له بكره هتلعب عشان والاستاذ ايهاب الفولي ربنا يخليه الملحوظه الجميله اللي قالها انه الحاج عامر حسين قال له ما ينفعش يلعب ال 16 وهو عنده ماتش ال 19. فازاي الحاج عامر حسين وافق ان الزمالك يلعب ال 16 ويبعت له جواب؟ وحجه الامن على راي حضرتك اللي كل ساعه والثانيه، مع ان الامن الحقيقه يعني لا يدخر وسعا في انه الدنيا تمشي وجدول المسابقات يمشي والحياه تستمر. وانا ما اعتقدش الامن كان عمره في يوم من الايام كان عقبه عشان ماتش يتعمل او ماتش يتلغي. فدي تمثيليه يا استاذ وائل، تمثيليه، وانا اعتقد الزملكاويه النهارده عرفوها. ازاي ماتش الزمالك ده ماتش الزمالك، ازاي الملعب على راي الاستاذ مرتضى يتفتح ويتنور والناس تخش والمخرج يجي لك على وش الحكم قبلها ب 15 ثانيه؟ ايه الكلام الفارغ ده؟ ايه الكلام الفارغ ده؟ وايه الفضيحه دي؟ دي مسخره يا استاذ، دي المسخره بقى. الفضيحه يا استاذ وائل الزمالك راح صراحه، الفضيحه ان الملعب اتفتح، الفضيحه ان الحكام راحوا، الفضيحه ان المصور دخل وصور على المخرج وهو بيعد الثواني الاخيره قبل ما يصدر قراره ان الزمالك يتخصم منه 3 نقط، وهو ده المقصود. التمثيليه دي كلها معموله كده. اولا هم كسبوا في الاعلانات بتاعت الماتشات اللي قبلها بيوم، والزمالك يخسر ويقع ولا تفرق معاهم. الاستاذ جهاد جريشه المحترم مع احترامي ليه كحكم دولي ما طلعش اعتذر عن الخطا الفادح اللي عمله، مع انه عما خلص في ماتشات قبل كده كتير طلع واعتذر وقال انا اسف. هو الزمالك لا يستحق الاعتذار يا كابتن جهاد؟ هو جمهور الزمالك اللي بالملايين لا يستحق منك انك انت تقول انا ما شفتش الكوره اللي اي حد معدي في الشارع بره كان شافها؟ وغيره وماتشات كتير. فبجد يا استاذ وائل لا يعني حقيقي المساله مش مساله ان الزمالك مشاكله كتير او لا، بالعكس للاسف الشديد في ناس تحب تعمل مشاكل في نادي الزمالك. وان شاء الله الاتحاد ده يمشي، اتحاد الكوره ده ان شاء الله يمشي بحكم يعني هنا يعني هاني شاكر بقيمتي كزملكاوي، انت شايف كم الازمات دي ازمات كان يجب انه ياخدها رئيس النادي ولا؟ والله هو على حظه يا استاذ وائل. يعني انا عايز اقول لك انت يعني هل الزملكاويه ورئيس النادي بعد الماتش بتاع الكره اللي بالايد دي اللي جوه بتاعت سموحه، انت مش عايز الزمالك يعترض مثلا؟ جمهور الزمالك يزعل؟ هل النهارده لما جواب اتحاد الكوره وده مخالف لجواب وائل ان لازم ان احنا بنلعب في الشارع واحنا بنلعب في دوري هواه؟ والله لو دوري هواه برضه لازم يحترم. ينفع يبعت الجواب السبت بالليل يقول ثاني يوم هتلعب؟ انهي اتحاد كوره ده بيحترم من نفسه؟ بيحترم نفسه اولا وبيحترم الانديه الكبيره ثانيا، والمفروض ان الاتحاد اللي بيحترم نفسه يحترم الصغير قبل الكبير. فما بالك لو بعمل كده مع نادي كبير وله شعبيه كبيره زي نادي الزمالك، ان انا ابعت له قبلها بالليل اقول له هتلعب بكره الظهر؟ ازاي يعني؟ ازاي يعني؟ انهي منطق وانهي عدل وانهي حق يقول كده يا اساتذه المسؤولين عن اتحاد الكوره والاستاذ هاني ابو ريده؟ انهي حق يقول كده؟ حضرتك ساكت ليه؟ حضرتك ليه سايبهم يخبطوا في نادي الزمالك كده يمين وشمال؟ انا مش فاهم والله. وبعدين اما رئيس نادي الزمالك يدافع نزعل، اما يعترض نزعل؟ لا انا بقول لك يا استاذ مرتضى بجد انا كزملكاوي وده رايي الشخصي، انا لا يسعدني ولا يشرفني ان نادي الزمالك يلعب في دوري يحكمه اتحاد كوره بهذا الشكل. بالظبط.
انا بدافع عن مصالح النادي ده انا بتاعي. لقيتك اكثر حده يا استاذ معتقد انك معلش يا استاذ وائل، انا اتعصبت بجد لانه خلاص حرام اللي بيحصل ده. كل شويه نقعد نقول اصل رئيس النادي غاوي مشاكل، اصل الزملكاويه ما اعرفش بيتحججوا بايه. لا، احنا اذا يعني احنا لازم نتوخى العدل اساس الملك. بالظبط، العدل اساس الملك. انتوا يعني عندكم احساس بانه الزمالك مضطهد وانه طبعا بيتعرض للظلم كثيرا؟ طبعا حضرتك اظن يعني من المتابعين للكوره وانا سعيد بيك جدا انك انت حقاني وبتتكلم بالحق. وانا اعتقد ان انت شايف ان نادي الزمالك يعني مش ممكن تكون كل هذه كم المشاكل دي كلها يكون بالصدفه. مش ممكن يكون بالصدفه. مش ممكن يكون الماتش اللي بعد السموحه بالشرقيه تغلب الزمالك. مش ممكن جول اوف سايد. وكل يعني الساده الحكام على القنوات كلها قالوا الكوره دي اوف سايد مثلا. يعني لا، اما ده برضه محبط للعيبه يا استاذ وائل. يعني انت بتقول لي ايوه فعلا كلنا حاسين كزملكاويه انه اللعيبه مش في حالتهم. انا النهارده واحد من الناس لو انا بلعب في نادي الزمالك وحاسس بهذا الظلم وحاسس ان انا فانيليكس غالي عندي قوي، وانا حاسس ان انا نادي كبير ومحترم، لما احس ان انا بقيت ملطشه لكل من هب ودب واتحاد الكوره لا يتعامل معايا بما لا يليق باسمي وبسمعتي وبجماهيري، مش انا كلاعب النهارده، انا برضو هحس ان انا مهزوز. بس في قطاع ثاني من جمهور الزمالك يا استاذ هاني بدا يقول انه على رئيس النادي ان يهدأ قليلا، وانه يقلل من اطلاق التصريحات ولا القطاع ده ليه لازمه عندي. بقول لك تاني، بص هقول لك حاجه، بص والنبي، بص يا استاذ هاني، لما قلت احنا في ماتش مكسر الاولاني الظلم تعرضنا ليه وخدنا قرار قلنا مش هنكمل خلاص، وخدنا قرار جماعه 100 وانا اتحايلت على الجماعه 100 وكملنا. قال لك شفت ايه الكسري رجع في كلامه، ده كلمته نزلت. هما نفس القطاع لما خدنا وكملنا وما فعلا وكملنا وما لعبناش الماتش، شوف اللي هيدمر النادي. دول ما لهمش لازمه، دول هم عايزين، بقول لك واحد طار. المشكله من الزمالك، المشكله رئيس نادي الزمالك. ازاي بني ادم يجي النهارده في خزنته 25 مليون جنيه النهارده، ما هو نادي مفلس كان عليه 306 مليون، ازاي في خزنته 25 مليون وعمل هذه الانشاءات خلته نادي عالمي، واخد بالك، وياخد 4 كاس وسوبر ودوري ونهائي افريقيا، والسنه قبلها الدور قبل النهائي في الكونفدراليه. ازاي يعمل ده؟ وازاي يرجع اليد والطايه والسله تاني؟ الجنونه اشتغل، البانجو اشتغل، واخد بالك، البانجو ضرب في دماغه فعلا. تمام، فانا مكمل.